الأول انتهى بتقدم المغرب التطواني بهدف دون رد. هدف التطوانيين جاء في الدقيقة 39 بواسطة اللاعب زهير نعيم بتسديدة مركزة، موقعا بذلك الهدف الوحيد في هذه الجولة الأولى. إذن سيكسو سراد تابعنا أطوار الجولة الأولى. يمكن القول بأنه نسبة امتلاك الكرة كانت لصالح المغرب التطواني، كذلك على مستوى عدد المحاولات الصانحة للتسجيل كذلك كانت بالنسبة للمحليين، وبالتالي يمكن اعتبار نتيجة الجولة الأولى هي نتيجة منطقية. بالفعل نتيجة منطقية، والدليل أنه منذ بداية المباراة كيتضح من خلالها أن فريق المغرب التطواني فرض أسلوب ديالو اللي ساعدوا في ذلك هو الطريقة اللي خداها النادي القنيطري، انه الدفاع متاخر يعني كيعتمد اساسا على الهجمات المضاده، والفرص كانت كثيره بالنسبه ديال المغرب التطواني. فرصه واحده اللي كانت سامعه في 45 دقيقه في الدقيقه 14 بالنسبه للنادي القنيطري، وهذا يعني انه التفوق كان كامل بالنسبه للمغرب التطواني من جميع الامور، لا من ناحيه النهج التكتيكي لا الاسلوب الحماسي لا الاندفاع لا الواقعيه ديال اللاعب، كانت لصالح التطواني. نعم سي محمد، تكلمنا في الكواليس على طريقة لعب النادي القنيطري، وقلنا بأنه ربما يصعب على النادي القنيطري اللعب بهذا الأسلوب طيلة فترات اللقاء. بالفعل فالسيناريو اللي كنا متوقعين هو اللي وقع. فريق ديال النادي القنيطري بالاسلوب ديالو المعتاد اللي هو كيعتمد على ذاك البلوك ديفونسيف با، ولكن ما يمكنش طيله 90 دقيقه وتلعب هذا البلوك ديفونسيف اللي منخفض، لان بهذه الطريقه هذه فانت كتقتل راسك في نفس الوقت، لان حتى ولو تلعب دفاعيا او بهذا البلوك ديفونسيف خصك تنوع. مره هذا البلوك ديفونسيف يكون في عند الفريق الخصم، مره في وسط الميدان ومره منخفض. لكن بالمقابل شفنا فريق المغرب التطواني بالاسلوب ديالو المعتاد، هو انه كيعتمد على امتلاك الكره وكذلك تمرير الكرات من اليمين عرضا من اليمين لليسار ثم من اليسار لليمين. علاش؟ لانه هو واعي بان فريق النادي القنيطري غادي يلعب هذا البلوك ديفونسيف، لهذا فهي الطريقه الوحيده اللي زعزعت او اللي خلخلت هذاك البلوك ديفونسيف عند الانزلاقات، لان كما قلنا فريق المغرب التطواني كيعتمد على هذه التمريرات العرضيه وكيتسنى باش يوقع شي هفوه في الممرات ديال فريق النادي القنيطري من بعد ما يكون واحد لابيل ديال اي لاعب ممكن يدير هذا لابيل من فريق المغرب التطواني. لهذا لاحظنا بان الفرص العديده في هذا الشوط كانت فريق المغرب التطواني، وكنا عارفين بان الهدف غادي يجي في اي وقت من اوقات المقابله. على العموم شاهدنا الشوط لا باس به، الفريقين معا منتشرين في رقعه الملعب بشكل جيد، حتى الخطوط ديالهم كانت خطوط جد متقاربه، يعني كاين هناك واحد التواصل او تجاوب بين الخطوط ديال الفريقين. نعم. نتمناو في الشوط الثاني باش فريق النادي القنيطري الان اصبح مرغم باش يخرج يلعب الكره. اذا النادي القنيطري ربما الاسلوب الدفاعي الذي نهج فيه الجوله الاولى الان هو مجبر على البحث عن هدف التعادل في الجوله الثانيه، كما كذلك فريق المغرب التطواني مجبر على الحفاظ بدايه على هذا الهدف، ولما لا تعزيز هذه النتيجه بهدف ثاني فقط. لتذكير المغرب التطواني في المركز الثاني عشر، النادي القنيطري في المركز الخامس، وبالتالي النادي القنيطري في حالة العودة بنتيجة التعادل فيمكن اعتبارها نتيجة إيجابية جدا بالنسبة لأبناء المدرب سمير يعيش. مجموعة من المحاولات أهدرت من طرف المغرب التطواني الذي كان بإمكانه الخروج بأكثر من هدف في هذه الجولة الأولى. لا ننسى كذلك أن الفريقين في واحد الفترة تصاعدية، يعني 3 انتصارات بالنسبة لفريق النادي القنيطري بالنسبة للمغرب التطواني، الشيء اللي انه كيخلي المباراه دائما مفتوحه لاي شيء. خدينا انه هو اللي ساعد انه شفنا المغرب التطواني اللي هو مثال كل رقعه الملعب وكيمكن له عنده فضاءات فارغه باش يمكن له التمريرات ويلعب، لانه هذا الشيء طبيعي. اللي ساعدوا في ذلك هو الطريقه اللي نهجها مثلا النادي القنيطري، اللي يمكن ننتظروا انه ممكن للمدرب ديال النادي القنيطري انه هو اختار انه يبدا شوط بطريقه دفاعيه على اساس امكانياته البدنيه مؤهلات لاعبيه. نعم. باش يمكن له ننتظر انه ما سيعلن عنه في الشوط الثاني، ما سنرى من نهج تكتيكي لا فردي لا جماعي بالنسبه لفريق النادي القنيطري. ولكن الشيء اللي كان جميل في هذه المباراه هو انه كان هناك رغبه اكيده انه ملي كتكون التمريرات من الوراء وكتهدم الهجوم المنظم اللي كيساعدك اكثر
هو الحركيه ديال المهاجمين، والحركيه اللي شاهدنا من خلال الحواصي، من خلال زيد كروشيك، كيخليو فضاءات وكيخليو واحد اختيارات لذاك الممرر انه يمرر الكره في الفضاءات، والدليل على انه بالايحاء ديالهم الفرصه الاولى الفرصه الثانيه فتاتى لهم ذلك بتسجيل هدف جميل اللي كان مستحق طيله ساعه 45. اكيد بان الهدف تقدم للمغرب التطواني في هذه الجوله الاولى كان هدفا مستحقا، والدليل هو كالاتي باصور مجموعه من المحاولات بالنسبه للمغرب التطواني، واولاها كانت في الدقيقه 7 بواسطه اللاعب زيد كروش. اذا محاوله حقيقيه للتسجيل. هنا نتابع المراوغه الاولى، التمرير الجيد وزيد كروش. هذه هي المحاوله الاولى في المباراه، وهنا محاوله يعني على مناسبتين كانت قاب قوسين او ادنى ان يعلن عن الهدف الاول. الجميل في هذه العمليه انه منذ التتبع فيها تقريبا 6 تمريرات. نعم، عمل جماعي ديال في عمل جماعي ناج منظم اللي انتهى بعمليه اللي كانت عمليه ممكن تجيب هدف، وهذا كيبان على ان هناك عمل منظم في التنشيط الهجومي، كاين حركيه، كاين اشياء من هذا القبيل. فلهذا نتمنى ان يكون هناك انفتاح بالنسبه للنادي القنيطري اللي باش يبان القوه ديال النادي القنيطري يمتلك فريق لا باس به، عنده امكانيات. فننتظر، لانه دون ان ننسى ذلك ان المدرب الحالي ديال الفريق انه عمل عمل كبير طيله هذه الفتره، وكيعرف فريق المغرب التطواني وعلى حساب الامكانيات اللي كيتوفر عليها لا ماديا لا بشريا. نعم. فلهذا يمكن ننتظروا الشوط الثاني. نتمنى ان تكون هناك اشياء، لانه بالنسبه لنا احنا كمشاهدين وبالنسبه للناس يبغوا يشوفوا الكره مفتوحه، الاهداف مفتوحه، اللعب الجميل. نعم. غادي نمشيو للدقيقه الثالثه او الدقيقه 14 عفوا، الدقيقه 14 اللي كانت الدقيقه اللي جات من خلالها اولى محاولات النادي القنيطري، تسديده اللاعب القعدوي كما سنتابع، وتدخل الحارس، تسديده جميله من رجل اللاعب القعدوي. هي نقدر نقول بان المحاوله الحقيقيه للتسجيل التي اتيحت امام النادي القنيطري. بالفعل فهذه هي المحاوله الوحيده وكذلك الفرصه الوحيده بالنسبه لفريق النادي القنيطري خلال الشوط. كما جاء وذكر السراج، فهذا فريق المغرب التطواني كنشوفوا بان من خلال هذه الانتصارات 3 المتتاليه، فاللي مثير هو انه الهجوم ديال فريق المغرب التطواني رجع لذيك العدد ديالو واكتسب ديك الثقه ورجع لذيك القوه ديالو المعهوده بخلق عديد من الفرص، وكذلك شفنا اليوم انه خلق عديد من الفرص، وحتى الاهداف اللي كتسجل فهي اهداف جميله ومخدومه. ربما مع مرور الوقت اصبحنا نسترجعوا طريقه لعب فريق المغرب التطواني خصوصا في الموسم الماضي. بالفعل كنسترجعوا الطريقه ديال فريق المغرب التطواني اللي تكلم عليها، هي الاستحواذ بالكره والانتظار حتى تبان الهفوه في الدفاع الخصم. غير هذه النتيجه جات زعما باش نشيروا لها، لان نشيدوا كذلك والتقدير فقط كنشوفوا غير وحنا كنتكلموا كنعقبوا كذلك على المحاولات. هنا محاولات الدقيقه 24 تمريره كروش في اتجاه اللاعب ولد الحاج، والاخير يتواجد تمريره جميله ديال اللاعب كروش بحيث انه كان ساقط على الارض، يعني تمريره في العمق في اتجاه ولد الحاج اللي كيتواجد وجها لوجه، وتدخل ايجابي كذلك من طرف الحارس علاء المسكيني. اللي سمعتي نكمل هذا الضيفه اللي نضيف، اللي يمكن لي نقول في هذه المباراه انه هو الشيء اللي جميل ان هناك مبادره طيبه من المكتب المسير ديال الفريق، انه استمر. ذكرتي قبيله انه المغرب التطواني، لانه المدرب الحالي مطالب، نعم، ماشي بالنتيجه، مطالب باعاده الفريق إذا استقر، لأنه الفريق كان دائما منذ فاز بالبطولة فشارك في كأس العالم عنده واحد القاعدة اللي خصو يحتفظ عليها. فهذا المدرب المكتب المسير عطاه ثقة أكثر، نعم صحيح، باش يمكن له يستمر في العمل ديالو. هنا إحدى محاولات المغرب التطواني في الدقيقة 34 الحواصي يسدد. الحواصي يعني أتيحت أمامه مجموعة من المحاولات في هذه الجولة الأولى، لكن للأسف لم يتم استغلالها بالشكل الجيد.
بالفعل. فالحواصل اللي كما ذكر قبيله السراج، فاللي كيميزوه هو انه كيبان اللاعبين ديال خط الوسط، وبذلك كيعطيهم اختيارات في التمرير، يعني ذاك لو شوا د لاباس، يعني كيعطيهم واحد الاختيارات كثيره باش يمروا له. فلهذا في الحواسي في هذه المقابله فهو كيتعتبر كيهيئ عديد من الفرص، حتى بالنسبه المهاجمين اللي معاه اللي هما اللي كيجيو من بعيد، اللي هو زيد كروش وزهير نعيم وولد الحاج. شكرا سيكسوس. هذا اللقطه اللي جاء من خلالها الهدف الاول والوحيد في هذه الجوله الاولى. مشاهدينا نعود بكم لملعب ثانيه ترمل بمدينه تطوان لنعطي الخط للزميل سفيان او يسري المراكشي عفوا، والتعليق عن اطوار الجوله